اسمع. حشومه عليك، حشومه عليك، حشومه عليك تقول هاد الكلمه. رديتي عندي انا شي سلعه؟ تنجي محامي تنديو من عندك. تقامول حميد ما عرفتش انا هذا اصلا حميد. اذا السلعة ديال périmée عندك اللي لا، ما تعطيه. عنديش انا. السي عبد الله غني التعريف من بقال، غادي نسولوا على الاقبال كي داير شهر رمضان. مرحبا بك خويا عبد الله. السلام عليكم اخويا، بخير واخا سيدي؟ الحمد لله، الامور غادا مزيانه، ولكن الاستقبال السنين ماشي بحال هاد العام. العام ناقص شويه. هاد العام ناقص شوية البشرى، ناقصه التجارة والخدمه، راه ماشي زعما كاين داكشي اللي كتعرفوا السلعه. شنو هو السبب في ذلك؟ واه خويا ما عرفناش داكشي من الناس، بنادم واش ما كيبقاش يستهلك كما كان، داكشي ما عرفناش كيفاش. المهم السلعه، داك الخروج ما كاينش. يعني خروج مقارنة مع لا، ناقص. يعني ناقص. حتى الغلاء الاسعار. ايوا سي بنادم. السلام عليكم. يعني تكون بنادم مزير قاصح. نسولو غنمشي. قاصحة، الانسان دابا كيعود غنسول غنسول. عاود باش الانسان كيعود باغي ثلاثة حوايج. دير اخوكم. نسول. السلام عليكم. السلام. السلعة ديال حميد، حميد اللي تيدير السواق، تيجمع داكشي ديال périmé. مالو؟ قال لي راه نعتني، قال لي واحد العشاب، قال لي واحد مول الحانوت راه تيبيع داكشي ال périmé. هو العشاب هو هذا، لا لا، هو هذا، قال لي قدام واحد العشاب تيبيع داكشي ديال الكلاب. ماشي ديال عشاب، ما كاين الكلاب، ماشي عشاب. ماكله ديال الكلاب، قال لي ماكله ديال الكلاب. لا غالب السيد ماشي. صافي نبداو خويا، نبداو. ما باقي له والو. اللي كيبيع. راه جيت معاه واحد النهار، انا جيت معاه واحد النهار، انا بقيت نتسناه برا. هو هذا المحل. لا لا، ماشي هو. بالنسبة لغلاء الاسعار هذا العام كيعرف بزاف. واخا شريف الله يدير، خليه يعطيني دابا السلعه، خصها تيتسنى فيا دابا. شنو خصك دابا؟ دابا حميد اللي تيبيع شريف في السواق. هي. ياك؟ ما عرفتش انا هذا حميد. واخا اسمع لينا، بالنسبة لغلاء الاسعار ابو عبد الله كاين بزاف هنا. غلاء الاسعار، خليه يقرب عندنا في الطوره صاحبي، خليه يبيع ليا. بنادم مقصح هذا العام بزاف. سي بلاد باغي يكون مقصح. دابا مقارنة البيض شحال ولا كيدير دابا؟ البيض اخويا دابا راه كاين 32، كاين حتى 34. البيض كان ب 14 ريال. كان ب غيدير 14. الدرويش. الدرويش ما قالوا فين يعيش. واش شريف، واش الدرويش، واش شريف، واش شريف. كيسول الناس. كنحاول. ما احترمتيناش، دابا حنا جايين باش نديو السلعة ديالنا نمشيو عندنا بحالتنا. 5 دقائق في البرنامج غنمشيو. وا 5 دقائق، عطيها دقيقة ما ليا الكرطونه. راه ماشي عشاب. لا راه هو هذا باش شتي دابا الاذاعة دابا صافي. هذا قلت لي حميد، ما عرفتش انا هذا اصلا حميد. اذا السلعة ديال périmée عندك اللي لا، ما تعطيه. عنديش انا، كان مع مر ند عندي. طبقات. واش انا كنبيع périmé؟ ما عنديش périmé، لا عطيت واحد اخر المحل périmé. اذا حنا عندنا 5 دقائق وجي عنده. دابا حيت مول تعطينا هاد السلعة تعطيها الحميد. واش صاحبي عمرك مشى ديت زكاز، عمرك ديتي عندي انا شي سلعه؟ تنجينو حميد تنديو من عندك. قاموله. تنديو من عندك. جيب لي هاد حميد نشوفو. دابا راه ما بقاش يبان ولا تيعطيني موطور تندور انا تنجمع السلعة. من هاد الهضرة الخاويه، ما كنبيعش périmé انا. سي عبد الله، سي عبد الله، خلينا نسول. وتما ال périmé عيب، راه تيبيعها في السواق اصاحبي. وما عنديش انا داكشي اللي كتبري عليه، راه ما عنديش. خليني نهضر اصاحبي، راه داوي مع السيد. وراك غلط. حميد جيتي تيبيع السلعة دابا ما كنعرفش. في ولاد عزوز في السواق اصاحبي، هذوك ما تيعرفوا لا périmé لا والو اصاحبي. عطينا السلعة خلينا نمشيو. ما عنديش اصاحبي، دخل للحبس غادي نتشد انا وياك. انا ما شفتيهم دابا، انا دابا صاحبي. برنامج هذا برنامج. عطيني الكرتونه نمشي بحالنا. يا شد الكرتونه. كرتونة في هذاك الشيء قديم. زيد دخل جبدها. جبدها، راه لتحت، راه كاينه لتحت. لا، زيد دخل جبدها. وهذيك النهار جبدتيها من هنا صاحبي. تلقى مولاك. ودابا شتي دابا واش غادي راه طافين، راه طافين، ما تبغاش. غادي نبدا نخسر في هضرتي. راه ما شادين على حتى حاجه. غادي نبدا نخسر في هضرتي، الله خويا يهديك. خربقتينا، حنا كنصوروا، ما عرفتش اخويا، السيد قال لك ما غادي نبدا نخسر في هضرتي. واحد السلعة مول تيبيع لنا دابا راه ديال حميد، راه ما بغاش. ولاد حميد، ولاد حميده. واش دابا تخايموا دابا ولا شنو؟ السلعة دابا مول تتعطيها لي دابا. العشاب وفي هذا عينو في شي حاجة. ما عندي حتى حاجة. عينو في شي حاجه، قولها ليا. ودابا حميد راه قال لي راه مشي عنده ما يعاودش معاك الهضرة. هذا حميد. انا دابا كان عليا تنخليه تيخرجوا هادو. شكون هذا حميد؟ جيت لي السواق اصاحبي. جيت حميد. سي عبد الله، سي عبد الله، ترجعوا للموضوع اخويا. دابا واحد السيد تيدير السواق، تيبيع تياخذ داكشي ديال périmé، عطني المحل، قال لي يجي ياخذو من دابا عندي. ديال 32، 34. يعني بزاف دابا مقارنة. حتى دابا راه شاف الاذاعة دابا صافي oui. يعني الرسالة ديالك للدولة خصها تكيس على الناس اخويا. التاكسي راه تيجبد لنا من هنا. تتجبد لنا خلي الكرتونه. واش بغات تضربني؟ لا. بغات تضربني؟ ما غاديش نضربك. ما عنديش. ندخل. ندخل ندخل. وريني هاد ال périmé اللي عندي، هاد الثلاجة وريها ليا. انا خزنتيها دابا شتي. صاحبي خليه يخرج، السي عبد الله، خليه يخرج. شتي دابا خزنتيها دابا. واش كتعرفوا؟ صاحبي راه تيبيع لنا ديما اصاحبي هو. شو ما تقول هاد الكلمه؟ دابا حنا تشتينا زعما بغا يشري قاطعين. ودابا هو دابا شاف دابا سميتو. واخا يكون يبيع périmé ما غندوزوش. قلت لك شكون اللي العيب، راه هو الحق تنبدا لينا تمشيو اصاحبي. تلقى مولاك اصاحبي. هضروا دابا تسنى تسالي معاهم. سير لك هذا الخاوي، انا ما عنديش périmé، انا صحاب ال périmé اصلا. بحال تعدي اللجنة وقلبوا الحانوت كله. تبارك الله حانوت كيديروا. سمعتي؟ سميتو. صافي جا عندك الدار. اخر واحد اللي كنت تعطينا من الدار. تقى مولاي. قال لي حميد اصاحبي راه هذا باغي يديرني في شي شنو ندير لك اصاحبي؟ شنو ندير لك؟ بغاتك صاحبك عشاب دابا راه غلط. انت الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، وخلينا صاحبي. ريح اصاحبي. صاحبي. لا ما بقاش. يا صاحبي صاحبي والله شوف شوف نعطي واحد يقول لي واحد كلمة غيبي. غلط كسحب لي. صاحبي راه غنقول هاد الكلمة انت صاحبي راه غادي يعرف. يا وقف هنايا خليه يكمل. خليه خليه ولا تعرفوا حميد اصاحبي ولا ما شفتي ذكرتي السيد تتعامل مع شحال سنين هذه تتبع معاه. حشومه عليك، حشومه عليك، حشومه تقول هاد الكلمة وانا مشهور. بلاتي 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 اقول لك شنو سميتو، قول لي شنو سميتو، قول لي شنو سميتو، قول لي شنو سميتو. سي عبد الله سمعنا درنا الكاميرا خفيه. اسمح لي اسمح لي عبد الله معروف بالجودة ومعروف باتقان السلعة زوينة، بغينا نضحكوا معاه في رمضان قلنا راه التقليقه ديالو شوية قريبه ولكن كان الصبر ديالو هو اللي دارك نسيبك هو اللي صيفطنا عندك ولكن ما عليكش. لا الحمد لله انا معروف معروف ماشي زعما كاين عند اي واحد. الحمد لله سول الحمد لي لله. السير سول لي الحمد لله. ال périmé والله ما تصيبو. انا كنخمم من دار شحال تكون périmée ويجي واحد من ولادي زي ياكلها. صح هذه رسالة، هذه رسالة تنبغيو نوجهوها لكاع الناس والبقاله اللي كاين اللي تيكونوا بحال هكا تتبقى عندهم سلعه بحال هكا، اشنو تتبغي تقول لهم في هاد سيدي المناسبة؟ كنحاول المراقبة تراقب المحلات واحد بواحد، ماشي يجي واحد واحد ونقزوا 10. كنحاول يراقبوا واحد بواحد واللي عنده ال périmé يتعاقب، سي عبد الله، سي عبد الله تقلقتي شوية ولا لا؟ واش مسامحين ندوزو هادشي؟ راه صابر نسيبك هو السبب. تبارك الله عليك السي عبد الله. شكرا شكرا سي عبد الله. قريب قولنا الصناعة اخيرا. سيدي خريب قال الله عمر لي من الدار كبار وصغار. صح. يلا قول المكان ديالك هنا باش الناس يعرفوك. زنقة مختار سوسي عبد الله. معروف. معروف. عبد الله مرحبا.